ولا صباح العشيه ولا صباح المساء ولا المهم بخير. Ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير باحوال جيده. راني ما كنغبرش عليكم، راني كنحاول اني نموتيفي راسي براسي باش انني ندير لكم les vlogs. لقيتوني كنت كنصور هكا في انستغرام، وضروري ما غادي نلبس القميص ديالي. راني قلت لكم راني وليت كندير collection ديال القميصات، كل مرة قميص. Mais هادشي راكم عارفين، الناس اللي كيكونوا في الغربة هما اللي غيكونوا حاسين بهادشي. حنا كنبغيو نديرو الاجواء ديالنا بابسط الحاجات. انا كنشري ديكور ديال الدار كيف ما كنت قلت لكم في الفيديو اللي قبل، وجبت معايا القمصان ديالي من المغرب. شوفوا كي داير هاد القميص هذا، vraiment زوين، كنت خيطته شحال هادي. وراكم عارفين باش ما كيكونوش العراضات بزاف وداكشي، هادشي كيبقى في الدار، ما كيتخبى، ما كيتلبش. Donc علاش لا ما نجبدوش هكا ونلبسوه في الدار؟ ماشي ضروري خصنا نكونوا يعرض علينا شي واحد باش نلبسوه. Donc ديما الاناقة الشياكه، طكاطا طكاطا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم بغيت نقول لكم شكرا بزاف على الناس اللي كيكومونتيو ليا في يوتيوب، الناس اللي متبعيني في انستغرام، كنبغيكم بزاف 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 بزاف. شكرا بزاف للناس اللي كيسولوني: ايوا امتى غتحطي لينا vlog؟ كنتسناو les vlogs ديالك. Donc والله vraiment ça me fait plaisir انني كيعجبكم هادشي اللي كندير، المحتوى اللي كندير. شنو بغيت نقول لكم؟ اليوم غدوز معايا هكا شي ايام في المانيا، vraiment اليوم زوين. غادي ندوركم كما تشوفوا الشميشه كي دايره. عرفتي الجو الا بدا كيزيان فحال هكا في المانيا، غادي نبرعكم فلوغات، غادي نبرعكم فلوغات، غتبقى كل نهار خارجين معايا دايرين معايا، غير تسناوني. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. دابا بقيت غادي نمشي نطيب، غادي نبارطاجي معكم الشهيوات اللي غادي ندير اليوم. الا بغيتو شي حاجة ولا ما عرفتوش شي حاجه، خليوها لي في les commentaires. الا بغيتو شي recette هكا بالضبط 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 كيفاش سميتو، حيت في الفيديو ما كنديرش لكم les recettes كيفاش دايرين بالضبط. الا خاصكم شي حاجة خليوها لي في les commentaires، غادي نجاوب كلشي. Sinon دخلوا لعندي انستغرام، راني كنجاوب كلشي. Donc هادشي اللي كاين، بلا ما نطول عليكم الهضرة بزاف. اجيو ندوزو النهار مجموعين ولا هاد الايام مجموعين ولا هاد السيمانة مجموعين. المهم دابا نشوفوا، اجي ندور لكم الجو. شوفوا الشميشه كيفاش دايره، غزاله، الجو غزال، وكاينين الجيران تحت مع الصداع. المهم اجي ندور لكم كاميرا. الشميشه يا اختي الشميشه. عرفتي الناس اللي شوفوا، الناس اللي في المانيا هما اللي غيحسوا بيا. مني كتخرج الشمس، سبحان الله العظيم، الجو كيزيان، كلشي كتلقاه خارج الزنقه. المهم انا ما خرجتش الصراحة حيت عندي بزاف من ندير في الدار، ولكن شوفوا لي الجو، عرفتي فاش كيكون زوين زوين، ما سخون ما بارد. الله، الحياة يا ربي دومها علينا هكا نعمه يا ربي يا ربي. الحمد لله، الشكر لله على كاع النعم اللي عاطيناها لينا سيد ربي. والله العظيم حمدو ديما، حمدو، شكروا النعم اللي عندكم تكون كامله، حيت vraiment vraiment هادشي اللي ربي عطينا، ما حدنا كنشوفو، ما حدنا كنسمعو، ما حدنا كنقدروا ندويو، ما حدنا واقفين، ما حدنا ما عرفتش كاع ابسط حاجة الحمد لله وشكرو. انا كنت كنقول في الاول ولا بغيت هادي وبغيت هادي، ولكن ملي كنجي كنشوف كنقول الحمد لله، ربي عطاني حياة زوينه، الصحة زعما الحمد لله، صحتنا مزيانه، كنقدروا نخرجوا، كنقدروا نسافروا. مهم البركه، كنت كدوزوا ديك الايام ديالكم غير بشي بركة قليله، يعني الحمد لله والشكر لله، يعني ما غادي تحتاج شي حاجه. فالناس اللي باغيين شي حاجة في قلوبهم ولا كيتمناو شي حاجه، يا ربي تيسر لكم كاع داكشي اللي في قلوبكم. وفي هذا رمضان هذه، في هذه العواشر هذه، كنتمنى لكم اي حاجة بغيتوها من القلب ديالي، من القلب vraiment الخالص ديالي، كنقول لكم يا ربي توفقكم في حياتكم، ويا ربي ترزقكم. الناس اللي باغيين الذرية الصالحة والناس اللي باغيين الزوج الصالح، يا ربي تيسر لكم، تيسر لكم وتيسر ليا انا. المهم هادشي اللي كاين، صافي voilà، ما نطولش عليكم الهضرة بزاف. Donc يلاه نمشيو نطيبو من ناكلو، حيت sinon غادي نخلي راجلي بالجوع. يلا. حطيت غير هادشي دابا le temps اللي يقرب الاذان ان شاء الله، وديك الساعات نحط الطبلة نكملها، نعمر هادو بالحريره حيت موجده اليوم الحريره. وغادي نعمر، غادي نصوب شي حوايج اخرين وغادي نحطهم. قولي لي كي جاكم الحطه. المهم انا كنحاول ديما نبدل. انا راه في الدار بحال هكا كنحماق ونتسطى على هذا الشيء، راه كنموت ونتسطى على هذا الشيء. ماكشي هذا الشيء كنديرو زعما غير حيت في الفيديوهات ولا شي حاجه، والله العظيم الا ديما انا هكا في الدار. يعني تدخلي عندي على غفلة تلقيني حاطه تخربيق بحال هكا. ضروري كنبغي الحطه تكون زوينه، ما عرفتش علاش كتجيني انا ما كانش حطه زوينة ما كنقدرش ناكل، ما عرفتش كتجيني الشهيه، ما الشهية ديالي كتنقص. par contre فاش كتكون الطبلة هكا زوينة ومتيوله وداك الشيء، سبحان الله العظيم، داك الشيء كيكون زوين حتى في المنظر وهذا. donc انا هادشي كيعجبني بحال هكا نديرو. المهم راه هادو كنت وريتهم لكم منين خديتهم، ما عقلت، من وولورث صراحه، كنت خديتهم واقيلا من وولورث. راني بارطاجيت معكم كاع المشتريات ديالي هكا في الفيديوهات اللي قبل، غير دخلوا تفرجوا فيهم بالنسبة هكا الناس اللي باقيين جداد عندي في القناه. donc voilà هادشي اللي كاين. غادي نحاول انني نحط، المهم راه ما كيبانش مزيان حيت مع الشمس كاينه بهاد الجهه. غادي نحاول انني نحط نكمل العمارة ديال الطبلة ان شاء الله من يقرب الاذان كي قلت لكم. وصافي هادشي اللي كاين. قولوا لي في les commentaires كي كتجيكم هكا وكي كيجيكم les vidéos ديالي، باش هكا التشجيعات ديالكم نزيد نكمل في الفيديوهات ان شاء الله، نبدا نحط لكم اكثر. ما صورتش لكم حيت ما قدنيش الوقت نصور. المهم راني درت هادو، راكم عارفينهم، راه تكونوا كتشوفوهم بزاف دابا مؤخرا الناس كيديروهم. صراحة تفكرتهم انا قلت اجي نصوبهم. وبالنسبة للدجاج راني درت دجاج مع الفلفله خضراء هي اللي غنعمر بهم هادو، وعندي واحد les quiches تما الا قداتني la farce غادي نعمر بها حتى les quiches، ما قداتنيش غنخلي les quiches حتى من بعد. صافي غادي ندير هادو ومن بعد غادي ندير la sauce béchamel للدجاج وصافي غادي نبدا نعمر. نبدا الساعة نبدا نحط، ندير الحريره ديالي تسخن وندير عصير. je pense غندير العصير ديال ال fraise والحليب واقيلا، حيت الليمون ما بقاش عندي بزاف، donc قلت ندير ال fraise والحليب على الله يجي زوين. وصافي هادشي اللي كاين، وغادي نحط الطبلة وتشوفوا معايا ديك الساعة ان شاء الله. نسيت ما بارطاجيتش معكم هذا شنو هو. المهم هذا راه التمر عمرته وحده عمرتهم، راه وحده راجلي كلاها، جوج عمرتهم بال pistache وهذه la crème ديال ال pistache، بحال هذه la crème ديال ال pistache، والاخرين هادو درت فيهم الطحيني من الداخل ودرت فيهم اللوز صافي، ودرت فيهم الكاوكاو. صراحة كان عندي الكاوكاو ولكن ما كان فيه ليه ال paquet كله، donc غادي جربتهم صراحه. يلا غندوق وحده وغادي نشوف كي جا. مع راجلي بعدا بقى كياكل فيها قال لي واو واعره. درت غير شي شوية صافي، قلت المرة الجاية ان شاء الله ديك الساعة نخلط عاوتاني وندير شي شكيلات اخرين. donc الا بغيتو هادي افكار زعما، الا بغيتو بلاصة ما تحطوا التمر عادي تقدروا ديروا بهاد الطريقه. حبوباتي غادي نصوب بطبوط. شوفوا درت ديك النهار نسيت ما بارطاجيتش معكم، راني صوبت البريوات. المهم درت لهم هادو وكاينين واحد اخرين عندي درت لهم باللوز effilé. المهم صوبتهم حلوين، جاو زوينين الصراحه، حطيتهم هنايا عمرتهم باش ما ننساوهمش. المهم غادي نصوب دابا البطبوط. بغيت نصوب صراحة البطبوط معمر، تشهيتو وشحال هادي ما صوبتو، donc على بركة الله اجي نحداكو دابا. بنات غادي نوريكم كيفاش غادي ندير البطبوط. ما عرفت صراحة كل واحد كيفاش كيدير البطبوط. المهم راه باقي نفس الطريقه. غادي ندير نص كاس ديال، ماشي نص كاس يا ربي، 150 مليلتر ديال الحليب. هذا كيكون خصو normalement دافي. هاي الحاجة شي سام كدوي معاكم ياكو. وغادي نزيد نص كاس ديال الماء، غادي ندير ملحة، شوية ديال الملحة وشوية ديال هكا معلقه ديال الخميره، الخميره ديال الخميره، غادي ندير معلقه ديال السنيده ولا جوج معالق على حسب، شوفوا نتوما شحال واش كتبغيو حلوين شوية ولا لا. معلقه ديال السنيده، كاس ديال الفينو، المهم كاس ديال الفينو غادي نقسمو شوية. صافي هنا درت سميتو، غادي نحيد هذه. ثلاثة ديال معالق ديال الطحين ياكو، غادي نخليها من بعد ربع ساعة. ديك الساعة غادي نزيد الطحين، الكماله ديال الطحين باش هكا كتجي زوينة. See you some other day. صراحة ما عرفتش واش ندير لكم سيمانه. باقي هذا الفيديو غادي تجي شوية طويله، je pense غادي تجي طويلة شويه. غادي نحاول نطولها لكم، ماشي مشكل. كتقولي طولي الفيديوهات، 10 دقائق راه ما كافياناش، 12 دقيقة راه ما كافياناش. هاد المرة غادي نشوف واش غادي تعجبكم هاد الفيديو ولا لا. المهم اليوم لقيتوني فقت صراحة شوية بكري، جمعت الدار قديتها ولكن ما جفيتهاش، حيت غدا عاوتاني ان شاء الله غادي يجيو عندنا عائلة ديال راجلي، ماشي عائلته زعما ماما ولا بابا، غادي يجي عندنا le cousin ديالو ومرتو. المهم تا هما ساكنين هنايا في المانيا، ساكنين هما في كولن. ما عرفتش déjà تكونوا شفتوا الفيديو، كنت درت لكم واحد النهار كنا مشينا عندهم درنا pique-nique وكنا عرضنا عليهم شحال هادي، ولكن صراحة ما كنتش صورتهم. ودابا هادي ثاني مرة اللي غيجيو عندنا للدار، ولكن اول مرة غيجيو عندنا في رمضان. donc قررت، هما تواركه ولكن عايشين في المانيا، يعني ما غاديش ندير لهم ماكله مغربية 100% حيت ما عرفتش واش غتعجبهم ولا لا. وتا انا صراحة ما بغيتش نبقى واقفة بزاف، راكم عارفين الماكلة المغربية كتبغي خصك تبقى واقفة النهار كامل، طيب البطبوط، مسمن، عجين هادي، دير هادي، دير هادي. وانا صراحة ما بغيتش نتعذب بزاف حيت بغيت داكشي يكون هكا ساهل ماهل. غير هو غادي تكون شي حاجة هكا ان شاء الله زوينه. غادي نقادو الطبله، ما عرفتش واش غادي نقدر نصور لكم ولا لا. غادي نحاول نخطف هكا باش نصور لكم، حيت صراحة فاش كيكونوا معايا الناس ولا شي حاجة كن déranger شي شويه، ما كنبغيش نبقى نصور لكم وداكشي، ماشي بحال ملي كنكون راسي. ما عرفتش علاش دايرة انا هذا. مهم اليوم الجو غزال فن صراحة ديال اننا نخرجوا حتى غدا، زعما week-end غيكون السبت حتى هو ديال اننا خصنا نخرجوا، ولكن خسارة خاصني نبقى في الدار نجمع الدار. donc خصني نعاود نجمعها غدا وغادي نجففها، ولكن واخا جمعتها اليوم هادشي مهم حيدت عليا اللي مهم. شنو غادي نوجد ليهم؟ صراحة كنقول غادي نوجد هكا الكفتة، غادي نمشي نشريها، غادي نصاوبها على اساس بحال هكا بحال باربيكيو. غادي ندير deux salades ولا غير salade وحده ونقسمها هكا حيت حنا ربعه الناس. وغادي نشوف شنو غادي نوجد اخر، شي حاجة اخرى بحال هكا بحال العصير ولا شي حاجه. ايوا اجي نشوفوا شنو غادي نطيبوا الشهيوات ان شاء الله. بقى معايا حتى الغدا ان شاء الله. voilà هادشي اللي كاين. ديروه في سميتو كتجي vraiment بنينه، كتعطي واحد المذاق زوين صراحة. صافي. وفي المقادير راني درت ماسكاربون ودرت Schlagsahne اللي وريتكم في الفيديو، حركتهم مزيان خلطتهم. صافي كنزيد la vanille، soit هذيك ديال الزاج اللي كتكون الزاج صراحة هي كتكون زوينة بزاف، كيكون فيها واحد المذاق زعما قوي في la vanille وكيكون زوين. صافي ودرت شنو اخر، او درت sachet ديال la vanille ودرت هذا، ودرت جوج معلقه ونص تقريبا ديال سنيده هكا باش غير تعطي الحلوة، باش تكون حلوة شي شوية. وصافي هادشي اللي كاين. المهم راجلي اللي كان عاوني فيها، اللي كان كيصاوب ليا، اللي كان دار ليا القهوة، دار ليا القهوة ودار ليا حتى سميتو. صافي donc هادشي اللي كاين. دابا غادي نخليها هادي تبرد، هي غنخليها تبرد باش غدا ان شاء الله نحطها للناس اللي غيجيو لعندي. صراحة كنت بغيت نصاوب شي حوايج اخرين ولكن ما نكذبش عليكم عييت، ما فيا اللي بقى يوجد بزاف. بركة غير هادي اصلا من موراها غادي نديرو هكا قهيوه ولا اتاي. صافي ونحط شوية ديال التقيتات ولا شي حليوات ولا شي حاجة. بنات نسيت ما صورتش لكم، كنت كندوي مع ماما في التليفون، so sorry. المهم غادي نوريكم، ولا لا غادي نوريكم هذا صوبت. غادي نصاوب plutôt ال soupe ديال ال champignons. شوفوا ال champignons كي مدردب، عاد كتحمقني هاد la soupe، غير جربوها كتجي vraiment زوينه. راه مازال باقا نكملها صراحه، يلاه بديت فيها. المهم شنو درت فيها؟ درت فيها البصله شلطتها، ودرت الفلفله، يا ربي، درت هاد ال champignons. تقدروا ديروا حتى الدجاج، انا صراحة الدجاج ما فيه لي جبدو ونبقى نتسنى فيه حتى تيدير، donc غادي ندير اليوم غير هكا بالبصله، mais normalement كنديرها بالدجاج، صدر ديال الدجاج و champignons والبصله. صافي، كتديروا شوية ديال المليحه، شوية ديال الزبده، شوية ديال زيت العود، وكديروا شوية ديال البزار، صافي، والثومه، شوية ديال الثومه بودغ، انا كندير شوية ديال الثومه بودغ. صافي، من بعد كتخلطوا هذاك الشيء مزيان، كيبدا هذاك الماء شي شوية كيطلق في ديال البصله وديال هذا الشامبينيون كيطلق. كتزيدوا شوية معلقه ديال الطحين، كتحركوا مزيان دغيا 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 باش ما يتخلطش لكم داكشي. كتزيدوا فوق وصافي، وكتكبوا الماء. الماء كتكبوه العبار ديال هكا، حيت هذا مازال غادي تنقص مع غيطيب الفلفله وداكشي، ماني مع الفلفله. المهم مازال غادي يطيب زعما هادشي ديال زعما غيطيب هادشي ديال الشامبينيون. صافي، une fois غادي طيب، ديك الساعات غادي نزيد la crème fraîche اللي هي هذه اللي كنستعمل انايا، راه كناخذها من نيتو. المهم كاينين بزاف ديال les crèmes fraîches، انا كنستعمل هذه. صافي، donc هادشي اللي كاين. الا كانت شي حاجة اخرى راه غادي نقول لكم. Alors هنايا حكيت الخيزو، حكيتو هكا رقيق، درت الفلفله الخضراء. البنات مع تمالي مع الفلفله الخضراء ما يمكنش، اويلي. زيت، درت الزيتون الخضر. غادي ندير الخس، غادي نقطعو هكا طريفات صغار. هذه الحشوه هذه غنعمر بها البطبوط اللي صوبت قبيله. وغادي ندير الطون، غادي ندير شوية ديال المليحه، شوية ديال البزار، شوية ديال المايونيز وصافي. بغيت ندير ال maïs mais على حساب، soit غادي ندير maïs وما غاديش نديرو. غادي ندير شوية ديال البصله باش كتجي هكا كتعطي ديك البنه ديال البصله، كتعجبني البصله في سميتو. وصافي، هادشي اللي كاين، وغادي نعمر بها البطيبيطات ديالي. وبغيت نصوب صراحة البغرير، غادي نشوف الا قدني الوقت غادي نصوب البغيرات، ما قدنيش الوقت غادي نجبد غير واحد البريوات عندي ديال البطاطا و la dinde وال fromage، هما اللي غادي نقلي. هادشي au cas où ما صوبش البغرير. It's another day. اليوم غادي يجيو عندي الناس ان شاء الله. I'm so excited. المهم غادي يجيو عندنا اليوم ان شاء الله، بقى تقريبا شي 3 سوايع. انا صراحة ما بارطاجيتش معكم، ما صورتش لكم plutôt، ما صورتش لكم هكا ملي كنت كنطيب la soupe. صراحة صوبت la soupe وصوبنا هذيك، مشات لي السمية، اش كيسميوها بلاتي، المازه، المازه. صوبنا المازه، صراحة راجلي اللي صوبها، قلت ليه شوف ما كنعرفش ليها، صوبت حتى مسكين، صراحة صوبها هو اللي وقف عليها وصوبها. يا ربي تجي زوينه، حيت قال لي انا كثرت شوية ديال الثومه، قال لي ما عرفتش واش الناس غادي تعجبهم الثومه ولا لا. قلت ليه ان شاء الله غتجي زوينه، j'espère ما نتحاشموش معاهم. المهم انا صوبت la soupe وغادي نصاوب دابا salade ان شاء الله. صافي، je pense هادشي اللي غادي نديرو، ما غاديش نكثرو بزاف، حيت من موراها بالعشي، من موراها زعما هكا نديرو شي اتاي ولا شي قهيوه، وصوبت تيراميسو، donc غادي نحط لهم بحال هكا وشي هكا شي nuts وداكشي، وصافي هادشي اللي كاين. donc لقيتوني يلاه صليت. المهم غتشوفوا اللبسه زوينة هاد، خديتها من شي ان، صراحة صدقات زوينه، شوفوا كيفاش دايره. و صافي، donc هادشي اللي غادي ندير. من بعد غادي نبارطاجي معكم، غنحاول انني نبارطاجي معكم غير الطبله، حيت ما غنبغيش صراحة نبقى نحط ونصور قدام الناس، ماشي ديما كتكون هكا، زعما على حسب الناس كل واحد وشنو. انا صراحة ما زعماش عليهم بزاف لدرجة انني نبقى نصور وحط حط هذا. donc هادشي اللي كاين، غادي نصور لكم، نحاول انني نصور لكم الطبلة vite fait كيفاش جات وداك الشيء، وصافي هادشي اللي كاين. donc ما نطولش عليكم، يلا نكملوا هادشي ونبارطاجي معكم ونتلاقاو في الفطور. حباتي، تقريبا كلشي واجد. المهم بس غير جليبه صراحة simple، ما كان فيه اللي بقى يتقاد بزاف. اصلا عندي قفيطنات، ولكن قفيطنات بغيت نلبسهم هكا ملي نكون انا بوحديتي. المهم voilà، ماما الجليبه صراحة كنت خديتها من شي ان شحال هادي vraiment، ملي ما كنتش دايرة الحجاب، وصدقات صراحة زوينه، la qualité ديالها صراحة زوينه. شوفوا كيفاش دايره. المهم درت الزيف في الكحل حيت je pense هو اللي غيجي معاها. عندي لوينات اخرين ولكن قلت صافي نلبس ال noir، شحال هادي ما لبست noir. Donc هادشي اللي كاين. اجي نوريكم شنو التحضيرات اللي قربنا درتهم. بقى خاص غير نحطوا الطبلة ونتسناوهم ان شاء الله يجيو. غادي ن partager معكم vite fait vite fait. المهم هادشي باقي كيطيب. المهم هنايا كيف ما كتشوفوا الكفتة، هذيك الكفتة والفلفله وداك الشيء باقي كيطيب ليا هنايا. المهم هنا درت la soupe، غادي غير نسخنوها وغادي نزيدو فوق منها واحد la sauce. هاد la soupe راه ديال العدس، vraiment كتجي زوينه. الا بغيتوني ن partager معكم كيفاش كندير ليها خلوها لي في les commentaires، مرة جاية ندير لكم هذيك المقادير كيفاش كنصاوبها. وهنايا غادي نحطو je pense الكفتة وداك الشيء. المهم غادي نشوفوا كيفاش غادي نديرو ليها. وهنا درت les salades. المهم les salades حطيتهم بحال هكا، مازال غادي نزيد غير شوية ديال ال mangue وهذا ال saumon fumé، غادي نحطهم هنايا نزوق بهم، والكيوي حتى هو je pense غادي نزوق به باش كتجي هكا salade زوينه. المهم غادي نزوقهم بعد ن partager معكم كلشي في الاخر. خدينا هذا الخبز، هذا هو اللي غادي ناكلوه مع سميتو، بحال قلتو غادي نديرو الشوا ما بين الشوا وسميتو. المهم حيت تبارك كيعجبهم هذا الشيء، donc حاولت انني نديرو شي حاجة اللي غادي تعجبهم همايا، ماشي بحال حنايا الماكلة ديالنا المغربيه، باش هكا حتى هما ياكلوا داكشي. وهنايا درنا السميت اللي غادي نحطوه حتى هو معاهم. المهم غادي تشوفوا كلشي ان شاء الله في الفيديو، غن partager معكم كلشي. موزاريلا كنت صراحة بغيت نزيدها، ساعة راجلي قال لي بلا ما تزيديها بركه، déjà كاين فروماج. قال لي بلاش، واخا صراحة كتجي زوينة هكا في المنظر، ولكن ما كاينش مشكل، ما كاينش لاش نضيعها. Donc غادي ندير غير الكيوي ان شاء الله ونزيد ال mangue و je pense صافي هادشي اللي كاين. Alors بالنسبة للطبله غادي حطيت déjà، درنا هاد الميزي صوبناها، صراحة راجلي اللي صوبها وجات تبان زوينه، j'espère تجي زوينه. المهم قلت لي صراحة عاوني حيت ما كنعرفش نطيب داكشي ديالكم، ماشي زعما ديما كنطيب ليهم هكا التواركه. المهم اجي نوريكم vite fait vite fait. هي صاوب راجلي الميزة، ها هي جات بحال هكا. درنا جوج طبيصلات، واحد لهي واحد هنايا، باش هكا كنا ناكلو. الطبلة غادي تقريبا بحال هكا. المهم درتها، حاولت نديرها simple، ما فيها سميتو. اصلا الطبلة غادي vraiment عامره. هنايا غادي نحاول ندير داك الطبيصل الوسطاني، ولهيها غادي ندير جوج جباي غادي ندير فيهم les salades وصافي. وهنايا الطبيصله درت فيهم التميره صافي. هذه غادي ندير فيه الماء وهنا غادي ندير فيه المناضه. Voilà هادشي اللي كاين. Donc غادي نتسناو يجيو ومن بعد غادي نحيد هذاك البلاطو من تما، نحيدو حيت غادي يبرزطنا. Donc غادي نحيدو، ماشي بحال ما كنكونوا غير انا وياه وصافي. هادشي اللي كاين. تسناو معايا تنشوفوا الطبلة كيفاش غيجي le look final. Antika fakat kahveler de o kadar güzel ki benim صافي حنا جالسين كنتسناوهم يجيو. شعلت هنايا الضو زعما هكا هادو في الدخله. اختي ما كاينش احسن من هاد الاجواء صراحه. ايوا صافي هنا حطيت الفطور. صراحة الحمد لله داز كلشي مزيان كيف ما كنت بغيت يدوز النهار ديالنا. الا عجبتكم la vidéo ما تنساوش تخليو ليا j'aime و les commentaires، ونتلاقاو فيديو جديد. بسلامه عليكم.